سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم في هذا لا فيديو غنقدم معكم واحد الوصفه ديال الكحبه اللي كنحتاجوا فيها هنايا كاس الحليب، وانتم ديروا على حسب الكميه ديال العائله اللي عندكم. راكم عارفين مع هذا الوقت كاين المرض بزاف، والاكثريه مريضين بالكحبه والرواح والسخانه. اليوم جبت لكم هذه الطريقه غزاله وفعاله، جربتها انا ماشي مره ماشي جوج وعطاتني النتيجه. هنايا خديت واحد المعلقه ديال سكينجبير، تكون صغيره وتكون عامره. حتى هو راكم عارفين الفوائد ديال السكينجبير للبرد والكحبه. اللي خديت هنايا معلقه كما قلت لكم ديال سكينجبير، ومن بعد غادي ناخذ واحد بيضه اللي غادي نديروها في الكاسرونه حتى هي. راكم عارفين في هاد الاواخر السنين ولاو الامراض بزاف، وكما كتشوفوا كورونا زائد المرض ديال الاوميكرون. راه خصنا ضروري نحميو راسنا بابسط الحوايج. راه كلشي عندنا موجود في الدار قبل ما يزيد يكثر الامراض ويشد فينا المرض اكثر. وهنايا عندي هنايا جوج هولز، راه حتى هي خطيره وزوينه الكحبه. خديت هنايا واحد جوج هولز اللي زدتهم حتى هما على البيضه، و زدتهم هنايا على البيضه والسكينجبير والحليب. صافي من بعد هنايا غادي نديرهم فوق البوطه على نار مهيله، وغادي نبقاو نحركو باش نجمعوا العناصر ديال هاد المكونات. راه كما قلت لكم راه هاد الوصفه راه غزاله بزاف. اللي عندها ضيق التنفس ولا الالم ديال الصدر اللي كيبقى يكحب بنادم حتى كيبقى يحرقو الصدر ديالو، راه هادي غزاله. غادي تشكروني عليها بزاف. وجربتها انا مرارا وتكرارا مع هذا الوقت هذا اللي فيه الامراض كل نهار. يعني كل نهار كنسمع واحد مريض، كل نهار واحد كيكون طايح، والاكثريه في هذا الوقت هذا. جربوها راه غادي تعجبكم بزاف. هنايا هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما طابت ليا كتجي على هذا الشكل هكا، كيطيب البيض فيها كيدوب. هذا سميتهم دوك جوج ديال هولز. ومن بعد صافي كناخذوه هو سخون كنديروه في شي كويس صافي، وغادي نشربوه عليه. راه كيجي غزال، وكما قلت لكم راه زوين وصحي. وبالضبط شربوه بالليل من تكونوا باغيين تنعسوا. وزيدوا عليه هنايا شي معلقه ديال العسل باش تحليو الكاس. انا درتها بمعلقه د العسل حره، راه حتى هي غزاله للكحبه. وضروري تداوموا عليها كل ليله، اللي فيه ديك الكحبه الحاده اللي كتحرق الصدر ولا ضيق في التنفس، يداوم عليها كل ليله. ان شاء الله غادي يكون تحسن باذن الله. وان شاء الله ندوز معكم الوصفه الثانيه ولا السيرو الثاني اللي كيكون سيرو طبيعي اللي كناخذوا فيه لفته تكون متوسطه. من بعد ما كنقيوها مزيان. راه هاد الوصفه خاصه للكبار وحتى للرضيع ولا الوليدات الصغار، راهم حتى هما مرادين في هذا الوقت. حتى هما نقدروا نعطيهم معلقه صغيره من هذا السيرو. كما كتشوفوا هنايا قطعت الفيته وشديتها حكيتها مزيان في الحكاكه حتى خرج ليا بحال هذا الشكل. ومن بعد غادي ناخذوها وغنزيدوا عليها واحد معلقه ديال سنيده. كما كتشوفوا هنايا راها مطحونه مزيان، يعني شديتها وحكيتها مزيان باش يخرج لنا داك الماء. يعني هذاك هو المحلول اللي غادي نستعمله.
من بعد غادي ناخدو واحد زليفه ولا شي قريعه اللي تكون يعني عندها الغطايه ديالها. غادي ناخدو داك الفتة ديالنا اللي درناها مع سنيده، وغنديروها في هاد القريعه اللي غادي نخليوها ان شاء الله تبات ليله كامله. واللي مزروب بحال هكا وفيه يعني مريض بزاف يديرها في الصباح، ينوض في الصباح يقد الفتة ويدير فيها سنيده ويخليها حتى الليل ان شاء الله، حيت في الليل يشربها صافي وغادي تكون ان شاء الله غتكون واجده باش يمكن يستعملها. صافي هنايا من بعد ما هنايا خديت داكشي كامل وخليته هنايا، صافي غادي نخليها ليله كامله. لغد ليلي غنوريكم الطريقه اللي غادي نجبدوا بها المحلول ديالنا. من بعد هنايا ما خليتها صافي سديت عليها هاد الغطايه وصافي هنايا من بعد ما خليتها ليله كامله هنا لغد ليليه جبدتها. وغادي ناخدو دابا هاد القريعه وغناخدو واحد الصفايه اللي غادي نصفيو فيها هاد الفتة. غادي يخرج منها الماء ديال اللفت، هو اللي ضروري غنستعملوه، وهو السيرو اللي ان شاء الله غادي نستعملوه اللي ينقي الصدر وكيحيد بزاف ديال الامراض اللي تيكونوا في الصدر بحال داك ضيق التنفس وحتى الكحبه اللي كتكون حاده حتى هي راه زوين بزاف. وكما قلت لكم تعطيوه حتى الوليدات الصغار راه رائع. هانتوما كما كتشوفوه الماء ديال الفيتا اللي درناها وخرج، يعني هذاك هو المحلول اللي غنستعملو. غنبقاو غاديين على هاد الطريقه نمعسوه مزيان باش يخرج لنا داك الماء، ونبقاو غاديين هكا حتى نكملو هذاك الفتة ديالنا كامل نكملوه على هاد الطريقه وحنا غاديين. هنايا من بعد ما خرجنا هاد الكميه ديال السيرو اللي غنستعملو، صافي غناخدوه وغادي نديروه في واحد الاناء ولا ديك القريعه النيت. انا خديتها في هاد العصاره ديال الليمون اللي غادي نبقى نخوي به في كويس، يعني بالليل ملي نكونوا غنتنعسوا ولا داك المريض اللي مريض بالكحبه ملي غتكونوا غينعس تعطيه معلقه ولا جوج معلقات كبار، وان شاء الله راه غادي يحس بالراحه وحتى ديك الكحبه غادي تحيد له. صافي كما كتشوفوا هنايا درتها في هاد العصاره. من بعد صافي كناخذ هاد العصاره ديالي غادي نبقى نستعملها يوميا كل نهار بالليل نشربوا هاد السيرو، يعني راه رائع وزوين والله يشفي الجميع باذن الله. وما تنساوش كما غنوعدكم ان شاء الله ندير لكم وصفات زوينين ومجربين. دعموني بلي لايك والاشتراك باش نزيد القدام وتزيد القناه ان شاء الله القدام، وكل نهار نحط لكم الجديد. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.